دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم رشيده بيوتي. شكرا للناس الجديدة اللي انضمت عندي للقناة، كنقول لكم مرحبا بكم، لهلا يخطيكم عليا. نتمنى ان القناة ديالي تكون كتعجبكم وتكونوا كتستافدوا منها ولو غير شوية. شكرا للناس القدام اللي كيعاونوني بال partage ب les likes، ودابا الا كتشوفي فيا ديري like دابا باش ما تنسايش، لان عارفاكم انا عزيزه عليكم وكتفرجوا فيا ولكن كتنساو ليا داك ال like، فانا فكرتك ديري like دابا ما خسرت حتى شي حاجة باش القناة ديالي تزيد تطلع للناس اخرين اللي باقيين ما شافوهاش وباقي ما تعرفوش عليها. donc الفيديو ديال اليوم صراحة ما كنتش باغا نديرو، ولكن تحت طلب ديال بزاف ديال البنات اللي شافوا اخر عرض اللي حطيت على اللحسه الصحراوية اللي هو كتاخدي كيلو بالثمن الاصلي ديالها والكيلو الثاني بنص الثمن، فعجبتهم الفكرة بزاف وعجبهم هذا العرض بزاف بزاف. ماشي بنات اللي للاسف انا حطيت هذاك الفيديو في النص ديال الشهر، يعني الاكثرية ديال البنات كانوا يا اما تخلصوا ال salaire ديالهم صافي سالا ولا باقي ما تخلصوش، ولا فبزاف ديال البنات اللي قالوا لي رشيده عافاكي واش ممكن هذا البرومو هذا تعاودي تحطيه لنا في راس الشهر اللي غنكونوا تخلصنا ويكونوا عندنا الفلوس باش نقدروا اننا حتى حنا نستافدوا من هذا العرض هذا. فاش غادي نقول لكم، ديك النهار كنت قلت لكم بلي هذا العرض هذا اللي دايرة شوية قاصح عليا باش انك ديري كيلو ديال اللحسه غير بنص الثمن والتوصيل حتى هو بالمجان، زائد l'emballage، زائد بزاف ديال الامور، العسل، زيت العود، المقادير كاملة غالية، يعني غير اللوز دابا راه واصل 90 درهم الكيلو، فكتجي شوية قاصحة. داكشي كنقول لكم راه انا كنضطر، ولكن بما انه انا لقيت راسي دايرة الغلط معكم، يعني ما فكرتش باش انني نحط لكم هذاك الفيديو، نحطو لكم بعدا على الاقل في واحد ولا جوج ولا ثلاثة في الشهر باش البنات يستافدوا من العرض. فبما انه انا دايرة غلط فقلت علاش لا، انني صافي ماشي مشكل نحطو لكم في البداية ديال الشهر ونقول لكم باللي البرومو راه باقي مستمر، وغادي نحط لكم هذا الفيديو هذا يا اما مثلا ديك 29 في الشهر ولا واحد في الشهر باش هكا البنات يستافدوا من هذا العرض. donc الا شفتوا الفيديو هذا وبغيتوا تقادوا la taille ديالكم، بغيتوا تزيدوا في الوزن بواحد الشكل اللي هو صحي، استافدوا من العرض. راه دايرة لكم 2 كيلو وكتديوه غير بنص الثمن، يعني في عوض ما تديه بواحد الثمن اللي هو شوية طالع كتديه بواحد الثمن اللي هو بسيط بزاف. فاللي بغيت نقول لكم هو انه وهذه حاجة زوينة عاوتاني غادي نديرها في هذا البرومو هذا. في الاول كنت درت لكم غير اللحسه فقط بلا بروتين، فدابا بغيت ندير لكم باللي نتوما اللي تقدروا انكم تختاروا شنو بغيتوا تاخذوا. انا غادي نخلي لكم كيلو ديال اللحسه بالثمن الاصلي ديالها، ولكن القرعة الثانية تقدري نتيا تختاري يا اما بروتين يا اما كيلو ديال اللحسه، والبروتين راه كيعادل الثمن ديال اللحسه باش تكونوا عارفين، يعني البروتين واللحسه راه الثمن ديالهم كيف كيف. فغادي نخلي لكم البنات انكم تختاروا ما بين البروتين وما بين اللحسه. كاينه اللي normal باغا تزيد غير المناطق الانثوية فما نحرمهاش انا من البروتين، تقدري انك تستغني على القرعة الثانية ديال اللحسه وتاخدي في بلاصتها البروتين. وكيف ما تقدري انك تاخدي 2 قراعي ديال البروتين، كيف ما تقدري انك تاخدي 2 قراعي ديال اللحسه، المهم نتيا ليك الاختيار. المهم هما البنات راه كيتصلوا على ود البروتين. البنات لقيتوني يلا قطعت مع واحد البنت وقلت علاش لا ما نقولش هادشي في الفيديو، لان هاد البنت هادي هي في اسبانيا وبزاف ديال الناس اللي خارج المغرب كيتبعوني وكيتيقوا فيا، كنقول لكم شكرا بزاف بزاف على الثقة. هي دابا البنت قالت لي انا ما نقدرش ناخذها من شي وحده اخرى واخا تحلف ليا في المصحف، قالت لي ما نقدرش، وقلت لها انا شوفي انا ما كنحلفش في الفيديوهات ديالي نهائيا على اللحسه زوينة ولا مزويناش، لان هي بايعه راسها براسها، الناس كياخذوا عليا وكيعاودوا ياخذوا. ما نحتاجش انني نحلف ولا قسما بالله غتعطيكم نتيجة ولا قسما بالله طبيعية ولا هذاك الشيء، لا انا كنجي ندير فيديو ديالي عادي، كنقول voilà بلي عندي اللحسه راه كلشي باين على الوجه ديال الانسان، كان معقول راه كتبان فيه، ما كانش معقول راه كتبان فيه. المهم ما عليناش، غير هو قالت لي انا كاينه خارج المغرب واش ممكن انك تصيفطي ليا. البنات اللي خارج المغرب راه ما كنصيفطش خارج المغرب، علاش؟ لانه التوصيل غالي من اللحسه براسها، فتصوري معايا نتيا تخلصي التوصيل اكثر من اللحسه راه شي حاجة اللي صعيبة شوية. واخا كاينين شي بنات اللي كيقول لكم ماشي مشكل نخلص وكذا، ولكن شوية صعيبة والتوصيل كيتعطل شوية، ماشي بحال المغرب نهار ولا يومين la commande ديالك كتوصلك طرية كتكون عندك كلشي هو هذاك. خارج المغرب لا كتعطل بزاف، donc غدوز على الشمس وتدوز على هذا عاد توصلك انت شي حاجة مخلطه وعاد تاكليها شوية صعيبة. هما كيتقداو من عندي ولكن بواحد الطريقة اخرى. كاين اللي مثلا كتكون الام ديالها غتصيفط لها شي كوليه ولا شي حاجة من المغرب، مثلا شي واحد غيمشي عندها من المغرب كتقول لي voilà نعطيك الاسم ديالو والكنية وكذا وصيفطي للمغرب، وملي يجي هو لعندي غادي يجيبها ليا معاه. هذه الطريقة الوحيدة اللي كندير. اما باش نصيفطها لك انا كما قلت لكم راه توصل شوية غالي وكتوصلكم معطلة، ما كتوصلش في الوقت. فعلى داكشي كون كان شي produit اخر اللي ما كيتكالش واخا يوصلك معطلة ماشي مشكل، مثلا حوايج، مثلا شي produit اخر يعني اللي ما غاديش يضيع نصيفطولك، ولكن الحصة كيخصها توصل طرية وتكال طرية باش كتعطيك نتيجة، والمكونات كيكونوا سخونين كيعطيوك نتيجة، ماشي هي طوال عندك شحال وشحال وشحال عاد باش توصلك وعاد باش تستعمليها. هنا غتكوني غير كتكبي الماء في الرملة. فهادشي اللي كاين البنات اللي خارج المغرب، شوفوا شي واحد اللي غيكون غيجي عندكم، ولا نتوما الا كنتو غادي تجيو المغرب دوزوا la commande قبل ما ترجعوا، ولا مثلا الام ديالك كتعرف شي واحد اللي غيصيفط لك شي colis ولا شي حاجة اللي غتوصلك دغيا، فهنايا ممكن انني نصيفط في هذه الحالة هذه. البنات كيف ما قلت لكم راني دايرة لكم كيلو ديال الحساب الثمن الاصلي ديالها، والكيلو الثاني نتيا كتختاريه على حسب الحاجيات ديالك، يا اما الحصة يا اما بروتين. وانا متاكدة انه بزاف ديال البنات غادي يختاروا البروتين، لان بزاف ديال البنات وهما كيدوزوا la commande في العرض الاول كيقول لك رشيده واش ممكن تبدلي لي ديك القريعه ديال الحساب البروتين، راني بغيت على حساب المناطق الانثوية. وبزاف ديال البنات كيقول لك البروتين لا كيليق، البروتين كيليق المناطق الانثوية، الجزء السفلي، الناس اللي عامرين من الفوق وما باغينش يزيدوا من الفوق وباغيين يزيدوا غير من التحت، فالبروتين غادي يليق ليكم. الناس اللي عندهم الصدر ديالهم صغير، الناس اللي عندهم الوجه ديالهم ضعيف، فهاد البروتين هذا غادي يليق لك. والحصه خلاص راه كتزيدك في الوزن كاملة، وحتى المناطق الانثوية، لان كيفاش كتزيدي في الوزن راه بطبيعة الحال حتى المناطق الانثوية كيتزادوا. غير هو البروتين خاص فقط بالمناطق الانثوية. الا كنتي باغا تزيدي في الوزن وحتى في المناطق الانثوية خذي البروتين والحصه، راه ما كاين حتى شي مشكل. البروتين غادي نخليه لك غير بنص الثمن فقط، والعرض راه غير مده اسبوع. كيف ما قلت لكم انا راني متضرره فيه بزاف، وكل شيء غالي، اللوز غالي، الزنجلان غالي، كاوكاو كل شيء غالي، زائد العسل ديال الليمون حتى هو ما نقولش لكم شحال غالي، وكيخصني منه واحد ال quantité اللي هي كبيرة. فالبنات اللي شافت العرض غير دوز la commande قبل ما يسالي هذا العرض هذا، وما كنظنش غادي نعاود نديرو، حيت كيف ما قلت لكم راني مقصحه بزاف وغير صابره معكم. علاش؟ حيتاش كنبغيكم، حيتاش كتثقوا فيا، حيت تسمعوا البنات كيقولوا لي وكيفاش كيثقوا فيا، راه واحد الثقة عمياء. كيقول لك رشيده انا ما نسولكش، انا ما نسولكش واش طبيعية، انا وبالعكس غير سولي على راسك، انا ما عنديش مشكل، ولكن هي كتقولك انا تايقه فيك، راني عارفه شنو كاين. لا يخطيكم، شكرا لكم بزاف بزاف والله العظيم. الا كون في جهدي شي حاجة نديرها اكثر من هكا غادي نديرها اكثر من هكا، ما كاين حتى شي مشكل. راكم شفتوا غير العرض ديال كيلو د الحصة زائد قرعه ديال البروتين صغيرة فابور، تشوفوا هاد العرض هذا شحال وانا مخلياه راه جاية لشي 6 شهور. علاش؟ لانه نتوما هذا اقل حاجة ممكن نديرها على ودكم، لانكم كتثقوا فيا. لهلا يخطيكم، وكنقولها وكنعاودها، لهلا يخطيكم عليا ولهلا يحاشمنا ان شاء الله. ونتمنى ان الحصة ديالي والبروتين يكون كيعجبكم، وانا متاكدة انه كيعجبكم، لان شي حاجة اللي طبيعية، شي حاجة اللي كتزيدك الشهية بواحد الطريقة طبيعية جدا، ماشي كتاكلي بواحد الشكل اللي هو خايب، ولا كدير لك واحد الجوع اللي هو خايب بزاف بحال السيروات والكينات. كتزادي واحد الزيادة طبيعية، وملي كتزادي ما كتعاوديش تعاودي تضعافي، ان الحاجة اللي كتكون بنيه على اساس راه عمرها ما كترجع. الحاجة الطبيعية عمرك ما تخافي منها، غادي تخافي من الكينات والسيروات اللي كتشربوا واللي هما غير ديال الحساسية، غير ال dexaméthasone وال cyproheptadine وداك التخربيق كامل راه كيزيد، راه ماشي ما كيزيدش، راه تشوفي راسك غتصدمي في سيمانه، ولكن راه ما كيدومش، راه une fois تقطعيه وما يمكنلكش انك داكشي تبقاي متبع حياتك كاملة. une fois تقطعيه عندك يومين 3 ايام الشهية كتمشي لك في خطره، الشهية كتسد، كتولي ما كتقدري تاكلي حتى شي حاجة، واخا يتحط حداك حولي مشوي ما تقدريش انك تاكليه لان الشهية تسدات ليك. فهنايا شنو الحجم ديال المائدة كيولي صغار، صافي ما كتبقيش تاكلي نهائيا ما عدا الا شربتي هذاك الشيء، وهنايا راه خايب بزاف على صحتك. donc حداو راسكم البنات، حداو راسكم، ماشي اي حاجة كندخلوها على الصحة ديالنا، لان الصحة مهمة بزاف في الحياة ديالنا. راه الا خطاتك الصحة راه ما ديري حتى شي حاجة بلا صحة، هي الاساس، عليها داير كلشي. فالا بغيتي تزادي في الوزن ما كنصحكش نهائيا انك تلتجئي لداك الشيء، هذاك الشيء غير مرض وصافي. وانا كنشوف بنات وكيضرني خاطري قسما بالله، الى بنت كتلقيها قد البقرة وجالسه وحاطه الكاميرا حداها وكتقول لك البنات انا استعملت توبسي وانا كنبيعو. دابا ولينا في واحد الزمان غير اللي لقى شي حاجة كيبيعها باش يدخل الفلوس. فتصوري معايا انتيا، تصوري معايا انك كتاخدي توبسي وكتبيعيه للناس، راه مجزرة قسما بالله الا راه كارثة انك تاخدي توبسي ولا داك اللي فيه الديكساميتازون، داك دردق وداك التخربيق، راه داكشي غير دردق، راه غير كيبدلوا له l'emballage وكيبيعوا بواحد الحلة اللي هي جديده. اما داكشي راه كله كيف كيف، كيفتح لك الشهية بواحد الطريقة خيالية في الاول. ديك الشهية اللي كتكون مفتوحة راه غير من الاعراض الجانبية ديال ديك الكينه، لان اي كينه ديال الحساسية خديتيها راه كتفتح لك الشهية بواحد الشكل اللي هو رهيب. فهنايا ردي البال، انت كتقولي voilà راني خديتها وفتحت لي الشهية وليت كناكل. ردوا البال، كونوا واعيين شويه، ماشي اي حاجة شفناها كتباع كناخذوها كندخلوها للجسم ديالنا. ردوا البال، ردوا البال، وتهلاو ليا البنات في راسكم. وغادي ندير dédicace للبنات اللي خداو من عندي اللحسه. صراحة ما كنصورش كلشي، لان شي مرات une fois كنسالي كيجي livreur كياخذ داكشي كيمشي، ما كيبقى ليش الوقت باش ندير لهم فيديو ولا شي حاجه. فهادو غير شوية من بزاف اللي livreur كان تعطل عليا وقلت ارا ندير دغيا هذا الفيديو هذا. كنقول لكم شكرا على الثقه، شكرا لله يخطيكم عليا، بسلامه عليكم. عندي هنايا غزلان من تيزنيت، هنايا عندي كوثر من الدار البيضاء، عندي سناء من طنجه. هاد la commande هادي ديال السعديه من ايت ملول، طلبات غير كيلو 1 ديال الحصى. فاطمة من قنيطره، مريم من المحمديه، شيماء من وجده، حفصة من تطوان، نجوى من الفنيدق، فاطمة من اوزول. عندي هنايا la commande ديال مريم من مدينة الصخيرات، كنقول لك بالصحة والراحه. عندي لطيفة من كازا حتى. عندي هنايا نجاة من بيوغرا، خديجة من الدار البيضاء، كنقول لك بصحتك وراحتك. وعندي هنايا اكرام من مارتيل، عندي حسنه من العروي، وعندي اميمة حتى هي من الدار البيضاء، واخر وحده هي نوره من طنجه، طلبات غير كيلو ديال الحصى. فكنقول لك بالصحة والراحه، وكنقول لكم كاملين بصحتكم وراحتكم، وشكرا بزاف على الثقة ديالكم. لهلا يخطيكم عليا ولهلا يحاشمنا.